اخوي نوري، اريد اسالك، اكو ضريبة 4 ملايين؟ هذا بوق، ما يصير هيك. ايش قاعد تحكي انت؟ شنو 4 ملايين؟ لا اله الا الله. اي صدق، هاي شنو الضريبة؟ ما ليش هاي الضريبة؟ ايش دعوه 4 ملايين؟ واللي يشوفني عباله قاعد بقصر الكبرى، هو بيت بسيط صغير بغرفتين، تدور عليه ما تلقاه حتى بالمجهر، كلش صغير البيت. اي صح، كلش هواية حجي نعمان. يابا ما معقولة، اخاف اكو غلط. 4 ملايين ترى كلش هواية. انا برايي عمو نعمان انت لازم تعترض. برايي انت لازم تعترض عمو نعمان. برايي هم طبعا اكو غلط. 1 2 3 4 5 7 سنين انا ما دافع ضريبة. اوف منك حج نعمان، اوف. لعد انت صار لك 7 سنين ما دافع، وبعدين تقول ايش دعوه 4 ملايين؟ طبعا تصير 4 ملايين يا عيني. 7 سنين؟ ادعي الله وحمده انه ما اخذوا البيت من عندك كليته، هي ما السنة سنتين، هي مو 7. شو اقول لك بعد والله؟ ناسي والله، يعني راحت من بالي، الشغل وهاي والخبصه، يعني هيش تدري. هذا غير بال وغير شغل، شو ما تتذكر يا معود؟ حجي نعمان ايش قد غريب انت، ها؟ صار لك 7 سنين وما تدفع ضريبة، ما ادري شو وقت تدفع، بعدين تعاتب البلدية، والله يا الله. اي طبعا من العيشة والشغل طبعا انسى. 4 ملايين كلش هواية وما عندي حل، راح تسحب القرض من البنك. والله لو عندي كنت انطيك بابا وما خليك تحتاج البنك، بس بس تعرف اخويا هاي صفيه عندها فلوس، انت ما تعرف هاي شلون لوتيه، بس ما تنطيني. يا بس شنو الحكي هذا؟ هي اذا صفيه عندها فلوس ليش ما تنطيك؟ هي بس تدفن بالفلوس اللي تخمطهم من عندي. اكيد اكو كنز جوا بيتنا، كنز. ما صدق صفية، يعني انت ضميتي فلوس من رجلك؟ والله ما اتوقع. لك شلون اضمن فلوس من رجلك ها؟ اوي عبالك بس اني الوحيدة اللي اضم فلوس من رجلي، ليش انتو قابل ما تضمون؟ والله اني ما اضم فلس عن سنان، وسنان هم نفس الشي، ما يضم شي عني ابد. اوهي واني هم ما اضم اي شي عن نوري ابد، مستحيل هالشي. والله اني هم ما اضم فلوس من علي كمال، بس هو يضم فلوس، اكفخه على راسه وقبل اعرف مكان الفلوس واروح اخذها. تخوفين والله. أنا ما أقدر أضم فلوس عن حميد، وأصلا ليش أنا عندي حتى أضم عنه؟ خطية عمو نعمان عنده ديون، يعني أنت شلون تضمين فلوس بهيجي وضع؟ مو عيب؟ خاله هو ما يصرف هالفلوس على الونسة، هاي دين يدفع الضريبة، ما دام عندك فلوس ليش تخلين رجلك يروح على البنك؟ ايه الرجال يدفع كومة فوائد على البنك همينه. والله هالفلوس تحميني اني كمرة، لازم افكر هيك، لان اذا نعمان فد يوم يطلقني اني شو اسوي ها؟ اقوم ابقى بالشارع لو انتظر احد ينطيني؟ والله اعذروني بنات، اني بهالموضوع ويا صفية. اني هم كل الزين مسوية صفية، لا تخلين نعمان يشم ريحة هاي الفلوس، خلي يشوف له غير حل. شلون هاي ست حسنية؟ والله لينا يصير ونص، ما بيها شي. شغلة عقلكم شغلوه، باعوا اخذوا صفية مثال لكم، ضموا شوية فلوس بابا ضموا. لازم تتعلمون شلون تخمطون فلوس من جيب رجلكم. ما تصدق صفية، انت تشجعينا على البوق؟ دروحي يا معودة، روحي منا، مو عيب؟ والله يا الله. اوي اني المهم اخذت فلوسي على البنك وانطوني كارت بالوقت اللي اريد اروح اسحب فلوسي من البنك. هالكارت مثل الجزدان، يعني بدل ما تخلين الفلوس بالجزدان تخليه بالبنك، احسن واضمن هيجي، مو عيني؟ خالة العفو على السؤال، بس ايش قد عندك بالبنك؟ مو هواية، تقريبا 8 ملايين هيك. شنو؟ ما شاء الله. ايه يمه لا زعلي مني صفية، بس انتي نتفتي تنتف النعمان. يا جماعة ترى ديروا بالكم تقولون هالحكي الرياجيلكم، والله لو نعمان يسمع بهذا الحكي اللي قلته اني الكم ايش راح يسوي بيه؟ يسوي وصلة. تخاف وتسوي هيجي. انداكسي ما راح نقول.